سلام سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا كلكم على خير وبخير وفي احسن الاحوال، ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم كيف ما كتشوفوا مباشرة معكم من بيم باش نشوفوا العروض ديال الاسبوع. صراحة دايرين واحد التخفيضات البنات اللي راه زوينة بزاف وجايبين الجديد في بزاف ديال المنتوجات. خليكم مع الفيديو حتى الاخير باش تشوفوا الجديد في العروض. ومن بين الجديد ديال اليوم البنات كاين عندنا هذا ال pack نتاع المنظف نتاع اسبيروكس، كاين فيه جوج انواع، كاين نتاع الحمامات وكاين كذلك حتى داك الصفر اللي كنستعملو هكا بالنسبة للبوطه ولا اي حاجة ديال inox. صراحة راه بجوج بيهم المفعول ديال المراة غزال، والثمن ديالهم بجوج راه كيبقى ب 37 درهم. كاين كذلك البنات حتى هاد الشبيكات اللي كيجيو هكا على شكل منظمات، يعني تقدري تنظمي فيهم اي حاجة في الكوزينة. راه كنت ما شاركت معكم في الفيديو السابق ديال بيم، بصراحة بقات فيهم واحد الكمية اللي قليله والثمن ديالهم كيبقى ب 15 درهم. وجابوا كذلك حتى هذا l'ensemble البنات اللي كيجي على هذا الشكل، صراحة الشكل ديالو زوين وكيجي منظم في نفس الوقت. كتجي معاه هكا الشيته، وكيجي كذلك هذيك القريعه اللي كنديروا فيها الصابون السائل ديال الاواني، وكتجي معاه حتى الاسفنجه ديالها. بالنسبة لهذا ال pack كامل البنات الثمن ديالو راه كيبقى ب 30 درهم. ولا وصلتي بالفيديو حتى لهنا ما تنساوش عافاكم اللايكات ديالكم وديروا متابعه للقناة باش يبقى يوصلكم دائما الجديد ان شاء الله. وجابوا الجديد كذلك حتى هاد les lingettes هو من بين العروض ديال الاسبوع اللي كتجي فيه هكا تقريبا 120 حبه البنات. راه هذا راه خالي من الكحول، يعني ما تخافوش عليه من الوليدات الصغار. بالنسبة للثمن ديالو راه كيبقى ب 10 دراهم. وجابوا الجديد كذلك البنات حتى في هاد الطبيصلات هادو راهم تبارك الله راهم الحجم كبير بزاف، راه تقريبا متوفرين فيهم جوج احجام. بالنسبة لهاد راه العبار ديالو كيبقى 36 سنتيم، والثمن ديالو كيف ما كتشوفوا كيبقى ب 50 درهم. وكاين هذا هو الحجم الثاني البنات. بالنسبة للعبار ديالو هذا راه العبار ديالو فيه 30 سنتيم، والثمن ديالو راه كيبقى ب 35 درهم. وكاين كذلك حتى هذا الفراقات البنات تا هما جابوهم يلاه جدادين. صراحة الشكل ديالهم زوين بزاف، كيجي فيهم جوج لوينات، كيجي هذا الذهبي هذا وكيجي كذلك معاه حتى البيض، وكتجي معاه الفراقه ديالهم من التحت. هذا هو الشكل ديالهم كيف ما كيجيو. وبالنسبة للثمن ديالهم راه كيبقاو 80 درهم. وبالنسبة لهاد الشميعات اللي كنتو سولتوني عليهم البنات في الفيديو السابق، راه صراحة مازال متوفر فيهم الكمية. بالنسبة للالوان حتى هما راه مازال متوفرين فيهم تقريبا 3 ديال اللوينات، ها هما كيف ما كتشوفوا. كيف قلت لكم المرة اللي فاتت راه فيهم واحد الريحة صراحة غزاله بزاف، والثمن ديالهم كيف ما كتشوفوا كيبقى 40 درهم. وجابوا الجديد كذلك البنات حتى في هاد الحلوة هادي، صراحة عجبني الثمن ديالها، راه فيها حتى الثمن رمزي، يعني الثمن ديالها مناسب بزاف. بالنسبة هكا الوليدات راه كيعجبوهم هاد الشكيلات ديال الحلوة البنات، راه كتجي فيها 24 حبه والثمن ديالها كيبقى 12 درهم، 10 دراهم عفوا. وجابوا كذلك البنات حتى هذا ال confiture هذا ديال المشماش، راه كانوا متوفرين فيه جوج انواع، كاين ديال ال fraise وكاين ديال المشماش. هذا بالنسبة للناس اللي عندهم الحساسية ديال الجلوتين حتى هو راه متوفر. بالنسبة للثمن ديالو راه كيبقى 17 درهم. وكاين كذلك حتى هذا ال pack اللي كيجيو فيه هكا جوج انواع ديال المعطرات، صراحة فيه واحد الريحة البنات بالنسبة للناس العشاق ديال العود راه فيه واحد الريحة خطيرة، ملي كديري منه غير واحد الكمية قليله وكتبقى الريحة تبارك الله، والثمن ديالو كيبقى ب 19 درهم. ومتوفر كذلك حتى هذا ال pack ديال الكيسان البنات نتاع تركيا، كيجي pack فيه 6 ديال الكيسان، هذا هو الشكل ديالهم كيف ما كتشوفوا. وبالنسبة للثمن ديالو راه كيبقى 17 درهم. وجابوا الجديد كذلك حتى في هذا الصلصه ديال الطماطم تاع la marque ستار. بالنسبة لهاد الصلصه هذه يعني نتاع حريره، كتجي واجدة كيف ما كتشوفوا، كتجي كرتونة فيها 6 ديال الساشيات وحده كتعطى فابور، والثمن ديالها راه كيبقى 16 درهم. وكاين كذلك حتى هذا الصابون السائل ديال الاواني اللي دايرين فيه صراحة واحد الثمن مناسب، كيجي كاين فيه جوج انواع، كاين ديال النعناع وكاين كذلك حتى ديال الحامضه البنات. وبالنسبة للثمن ديالهم بجوج راه كيبقى 22 درهم. وجابوا من بين الجديد كذلك حتى هاد البلانشات البنات هادو تاع الحدادات ديال الملابس، راهم كبارين، راه تقريبا في الطول، يعني في الطول ديالهم راهم في 110 متر، وراه متوفرين فيهم يعني بالنسبة للزواقات تقريبا فيهم 4 زواقات، والثمن ديالهم راه كيف ما كتشوفوا كيبقاو ب 150 درهم. وكاين كذلك حتى هاد الشميعات هادو بحال اللي كنت شاركت معكم في الاول، غير هاد النوع هذا يلاه حتى هما عاد جابوهم جداد. بالنسبة للثمن ديالهم هادو راه كيبقاو ب 45 درهم البنات، وكيف ما كتشوفوا راه متوفرين فيهم يعني جوج لوينات. ومتوفر كذلك حتى هاد les moules ديال الفران تاع la marque دوتشمان. هاد الماركة ما شاء الله راه يعني راه غنية عن التعريف، يعني بزاف ديال المنتوجات ديالها كيتباعوا في بيم وكتصدق صراحة مزيانه. كاين كيف قلت لكم كاين جوج ديال les moules ديال الزاج، كاين الحجم الصغير والحجم الكبير، والثمن ديالهم راه كيبقى ب 75 درهم. وكاين كذلك حتى هاد les pâtes البنات. بالنسبة لهاد les pâtes راه متوفرين فيهم تقريبا 3 ديال الانواع، انا شاركت معكم غير هاد النوع هذا، راه كتجي فيها 500 غرام اللي هي نص كيلو، والثمن ديالها راه كيبقى ب 4 دراهم. ومتوفر كذلك البنات حتى هاد ال papier toilette، اكرمكم الله، ديال la marque جامبو نتاع دلع. البنات، بالنسبة لهاد ال papier toilette راه من الحجم الكبير، كيجي فيه 6، يعني كتاخدي 6 بحال تقريبا كتاخدي 18 من دوك الصغارين، راهم كبارين، والثمن ديالهم راه كيبقى ب21 درهم. وكاين واحد التخفيض اللي مهم بزاف البنات بالنسبة للجهة ديال هكا نتاع الياغورت. بالنسبة لهاد الياغورت هذا راه دايرين فيه واحد التخفيض، داير الثمن ديالو الحالي درهم فاصلة 80، قبل راه كان كيدير 2.5 دراهم. ومتوفر كذلك البنات حتى هاد الفخوماج هذا نتاع الشيدر ديال الاطفال. بالنسبة للحجم ديالو، هذا راه الحجم العائلي، راه كتجي فيه 64 قطعه، والثمن ديالو راه كيبقى ب 49 درهم. وبزاف ديال البنات صراحة اللي كيسولوني على هاد العروض، راه دائما كنقول لكم البنات، العروض اللي كنشارك معكم يعني كيكونوا عروض وطنية متوفرة في جميع محلات ديال البيم. وجابوا كذلك حتى هذا النوع ديال la chapelure. بالنسبة للثمن ديالو، هذا راه كيبقى 12 درهم. وكاين كذلك حتى هذا المعطر ديال الارضية البنات، يعني بالنكهه ديال الحامض تاع la marque اتشي، راه كيجي فيه 3 لتر هذا، والثمن ديالو راه كيبقى ب 31 درهم. ومن بين الجديد جايبين كذلك حتى هاد ال pack ديال الكيسان اللي كيجيو لهذا الشكل هذا. صراحة بالنسبة للكيسان ديال هادو، كيسان العصير ولا كذلك حتى ديال المناضه، وهذا هو الثمن ديالهم كيف ما كتشوفوا. الثمن ديال هاد ال pack كامل كيبقى ب 45 درهم. ورجعوا جابوا كذلك حتى هاد les sabots هادو ديال الوليدات، راه متوفر فيهم جوج لوينات، كاين فيهم هذا الكحل وكاين فيهم كذلك حتى الابيض نتاع ستيتش. بالنسبة les tailles تقريبا فيهم من نمره 30 حتى ل 35، والثمن ديالهم كيف ما كتشوفوا 40 درهم. ومتوفر كذلك حتى هاد sauce soya، كاينه فيها البنات الخفيفة وكاينه كذلك حتى الثقيله. انا اللي شاركت معكم راه الثقيله، والثمن ديالهم راه كيبقى 8 درهم. ونتمنى نكون فدتكم ولو شوية بين هاد العروض البنات، وما تبخلوش علينا من اللايكات ديالكم. ومتوفره كذلك البنات حتى هاد الصلصه ديال الطماطم، خاصة غير بالبيتزا، هذه تاع la marque ستار. يعني صراحة هذه هي اللي زوينه، كتجي في المذاق ديالها، والثمن ديالها كيف ما كتشوفوا راه كيبقى 9 دراهم. ومتوفر كذلك حتى هاد العلبة ديال الشرائح ديال الحوت البنات. هذا هو هاد الصراحة هاد الشكل هذا جديد، انا عاد يلاه شفتو في بيم. بالنسبة للثمن ديالو كيف ما كتشوفوا راه كيبقى ب 10 دراهم. وكاين كذلك حتى هاد الساشيات ديال السكر glacé البنات، راه فيها 500 غرام، والثمن ديالهم راه كيبقى 5.5 دراهم. وحتى هنا كنكونوا وصلنا لاخر فيديو، كنقول لكم شكرا بزاف على المتابعة ديالكم والى اللقاء.